Kids World. الرحمن الرحيم والملك والقدوس والمؤمن والمهيمن والعزيز والجبار والمتكبر والخالق والبارئ والمصور والغفار والقهار والوهاب والرزاق والفتاح العليم والقابض والباسط والخافض والرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسين الجليل الكريم الرقيب الوجيه الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي والقيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام